مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف صحة وخير وعافية. رح أعرفكم على شخصية اسمها ياسمينة. حتشوفوا ياسمينة باليوتيوب قريبا على قناتي، حتشوفوا شغلات حلوة. فإذا حابين نستمر مع ياسمينة، قديش كم قديش تطلبي لايكات للفيديو؟ 100,000. 100,000. Let us reach that. هلا رايحين مثل الضايعين. We are going على the W Hotel and I don't know what next. Just walking outside and it's super cold. وبرد كتير. Yes, برد كتير وأنا بكره أمريكا وبدي فل على لبنان. هلا جوزي قاعد هون معي بس ما بدي اياه بالصورة، أنا بدي أحكي معكم. عم تعذبوا لي اياه لأنه حرام عليكم، بيجي على البيت تعبان كتير. Yeah، بحب اطبخ له، بس بعمل له فاصوليا. شو بتحب حياتي؟ ما قال عم تفكر تاخذ قناتي على اليوتيوب اذا بيوصل هذا الفيديو ل 1000 like. عن جد؟ والله. No, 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 we're joking, we're joking. See، ما في شيء. حرام عليك، جيب لي خاتم. يلا. بخيل. Love you guys. Bye. وبهذا الفيديو رح نعمل تحدي لهجات، اللي هو انا بهذا المقطع من هذا الفيديو رح اقول لهجات، كلمات نحن بنقولها بالسوري. صوتك شوي. رح نقول لها كلمات نحن بنقولها بالسوري وهي لازم تحزر شو هن. ماشي؟ خلينا جاهزة؟ نشوف. طيب، شو يعني اكرك عجم؟ اكرك وقنا. اكرك عجم. حاشرح لك شو يعني، عجزتي؟ اها. هاي كلمة بيقولوها وقت واحد إذا حدا شرب شاي كان الشاي هيك خرافي، شو بتقولوا له أنتم باللبناني مثلا؟ طيب أو لذيذ؟ مش طيب بس. يعني كان كتير طيب. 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 الكلمة الثانية، شو يعني كبجاي؟ What? كبجاية. كبجاي. اها. That sounds like كبي ني. لا، مو كبة. كبجاية هي المعلقة اللي بيكبشوا فيها الأكل. كبجاية المعلقة اللي بيكبشوا فيها أكل. طيب. Awesome. شو يعني مقشة؟ مقشة. مقشة. Like عم قشر شيء؟ لا، مقشة، مقشة. مقشة اللي هي ال broom اللي بينظفوا فيها، هي ال broom، عرفتيها؟ No, that's not what we call it. بيقولوا لها مقشة. شو لا. يعني، شو يعني ترابيزة؟ لا، سمعتها لهالكلمة من قبل. يلا. شو هي؟ ترابيزة. شو هي؟ Wait, wait، اعطيني hint. ترابيزة شغلة بيستخدموها دائما، يعني حتى تكون في الضيوف بيجيبوا لهم اياها لعندهم. حلو يعني؟ لا، مش أكلة. مش أكل. Crap. Wait، اعطيني more hints. ساعدني شوي. دائما هيك بيجيبوها جنب الضيوف، وقت بيكون عندكم ضيوف لازم تكون جنبهم دائما. خلص الوقت. الترابيزة اللي هي الطاولة الصغيرة اللي بتكون، اللي هي الترابيزة، هي اسمها ترابيزة. لا، بنسميها طاولة وبس. طاولة، بس نحن عم نقول لك نحن تحدي اللهجات من انتو دولة غلط. لدولة. انتو غلط. ما بتعرفوا تحكوا. ترابيزة. نحن لبنانية صح دايما. طيب، شو يعني باذنجان مجقجق باللبن؟ بعرف البيتنجان واللبن. ايه. شو مجقجق؟ مجقجق هاي كلمة بيستخدموها عنا مو Like بدمشق. مخلوطة. بحلب، يعني باذنجان مخلوط باللبن، ممعوط. Okay, I got it. See, ممعوط I got it. طيب. 1 out of 4. خلصت. هذا هن. إذا حبيتوا هذا الفيديو ما في عليكم غير تعملوا like للفيديو، وإذا كنتوا جداد بالقناة تعملوا subscribe للقناة لحتى تشوفونا بتحدي تاني، حيكون تحدي اللهجات اللبنانية معها، أو أعطونا أفكاركم أنتوا شو حابين يكون، شو التحدي. I don't know. شو حابين يكون تحدي بالقناة، فأعطونا أفكاركم تحت بال comment. وهلا بنقول خلص الفيديو. حابة تقول أي شيء؟ No. نشوفكم بفيديو تاني. Bye. Bye. أنا من لبنان، اسمي ياسمينة. عملوا لي follow على الانستغرام، هلا بيحطوا in the Description. Yes.